السلام عليكم. اليوم نشوفوا الصفحة 148. نشوفوا جولي أقرأ سونتي et eau. الصحة والماء. L'eau est indispensable. الماء هو ضروري أو أساسي à la vie de l'homme. لحياة الإنسان. l'homme هنا ما كنقصدوش به الرجل، إنما كنقصدو به الإنسان. à la vie humaine لحياة الإنسان. إذا l'homme هنا كنقصدو به، لا نقصدو به الرجل، لأن هنا كنقصدو حياة الإنسان سواء كان رجل أو امرأة. إذا كنا l'eau est indispensable à la vie de l'homme حياة الإنسان، des plantes النباتات et des animaux والحيوانات. chacun يعني كل واحد a besoin محتاج d'eau محتاج للماء pour vivre لكي يعيش. sans eau هذه sans eau، ولكن كنديروا ليزون حيت اس حدا هاد لا فويال هذه او. sans eau بدون ماء les plantes نباتات أو المغروسات peuvent ممكن يعني le verbe pouvoir يقدروا، هاد المغروسات يقدروا se dessécher يعني يجفوا ينشفوا. هنا تقدر تقول لي هنا كتنطق se dessécher هادي بحالها بحال هادي dessécher. علاش ما درنالهمش بجوج اكسون تيغو؟ هنا اكسون تيغو علاش ما درناش كتنطق بحال dessécher. كتقول القاعده بان ملي كيكون هاد الفويال جات قبل من دو كونسون كيكون جوج اسات بحال دابا جوج اسات جوج امات دو كونسون لحدا حدا ما كنديروش لاكسون. إذا لاحظتوا هنا جاو هنا كون جات دو سي ما نديروش ثاني اكسون. هنا dessécher. dessécher هي جف. علاش كنسميو لا سيشريس هي الجفاف، سيشريس جفاف. إذا هاد النباتات يقدر ينشفوا بوي موغير وي يموتوا. اي لي زانيمو والحيوانات اي لوم حيوانات والإنسان peuvent tomber يقدروا يطيحوا مرض malade tomber malade. je te conseille alors أنا أنصحك إذن باش كنصحو de boire انك تشرب une quantité كمية suffisante d'eau كافية من الماء pour لكي que ton corps الجسد ديالك fonctionne bien يخدم مزيان. شنو النصيحة الثانية؟ de boire انك تشرب des jus عصائر et des potages. les potages هما الصوبات، كاين الحريرة لا سوب وكاين لي بوتاج. لي بوتاج هما دوك الصوبات ديال الخضرة وداكشي. هنا de manger aussi وانك تاكل ايضا des aliments أغذية qui contiennent اللي كتوفر على الماء qui contient de l'eau. بحالاش كوم هو كيقولك بحالاش كوم لو كونكومبر. شنو لو كونكومبر؟ هو الخيار. بحال لو مولون بطيخ، البطيخ هانتوما كتعرفوا هو الصفر. لا باستيك الدلاح اللي هو الخضر. لورانج البرتقال. لا بوار الإجاص. اي لا بيش الخوخ. يعني الإجاص هو إذا قلنا لا بوار et la pêche هما الإجاص والخوخ. d'arroser souvent les plantes أنك تسقي مرة الأغراس أو النباتات. de laisser أنك تخلي assez d'eau تخلي الماء الكافي pour les animaux للحيوانات de compagnie et de la ferme ديال اللي كتربيهم ولا ديال الفيرما. شنو كنقصدو بدو كومباني اي دو لا فيرم؟ مثلا عندنا مثلا جوج كلاب. كلب مثلا هذا اللي كارع الغنم اسمه كلب ديال الفيرما، يعني عنده واحد الخدمه ديالو في ديك الفيرما كنربيوه باش يدير واحد الخدمه. ولكن عندنا كلب ديال الدار مثلا اللي كدوشلو كتنعسو حداك وهذا كيتسمى ان شيان دو كومباني. وهذا مثلا ان شيان دو غارد ديال الحراسه ولا ان شيان بيرجي اللي كيسرح. دابا فهمتوا؟ اذا مثلا لو شوفال كنسميوه ان انيمال دو لا فيرم، فهمت؟ ولكن لي بروبي لي موتون هما سو سون دي انيمو دو لا فيرم. ولكن
ان انيمال دو كومباني بحال نقولوا داك الكلب اللي كتربيه في الدار، بحال القط اللي كتربيه في الدار كتنعسوا معاه، يعني ديال الوناسه وديال الرفقه. كوم لو شا لو شيفال لي فاش اي لي موتون، بحال الحصان. لو شا راه ديال دو كومباني، لو شيفال ديال لا فيرم، لي فاش لي موتون ديال لا فيرم. واضح؟ دابا نحاولوا نقراو قراءة عادية ومن بعد نقراو قراءة متأنية. santé et eau، الصحة والماء. L'eau est indispensable à la vie de l'homme, des plantes et des animaux. Chacun a besoin d'eau pour vivre. Sans eau, les plantes peuvent se dessécher puis mourir et les animaux et l'homme peuvent tomber malades. Je te conseille alors de boire une quantité suffisante d'eau pour que ton corps fonctionne bien, de boire des jus et des potages, de manger aussi des aliments qui contiennent de l'eau comme le concombre, le melon, la pastèque, l'orange, la poire et la pêche. De laisser assez d'eau pour les animaux de compagnie et de la ferme, comme le chat, le cheval, les vaches et les moutons. قراو دابا قراءة متأنية الناس اللي عندهم صعوبة في القراءة. Santé et eau. L'eau est indispensable à la vie de l'homme, des plantes et des animaux. Chacun a besoin d'eau pour vivre. Sans eau, les plantes peuvent se dessécher puis mourir et les animaux et l'homme peuvent tomber malades. Je te conseille alors de boire une quantité suffisante d'eau pour que ton corps fonctionne bien, de boire des jus et des potages, de manger aussi des aliments qui contiennent de l'eau, comme le concombre, le melon, la pastèque, l'orange, la poire et la pêche. D'arroser souvent les plantes, de laisser assez d'eau pour les animaux de compagnie et de la ferme, comme le chat, le cheval, les vaches et les moutons. بندوزو اللي بعدها هو كاينه جو ريفيز دي سون، أراجع أصوات. قال لك جو ريفيز دي سون، ajoute là où les lettres qui manquent. زيد هادوك الحروف اللي ناقصين pour retrouver باش تلقى des mots du texte، باش تلقى كلمات اللي شفنا اصلا في النص. هنا une عندنا entité، اذا شنو غادا تكون؟ راه واحد الكلمه في النص هي quantité يعني كميه. quantité. هنا
دي أونت شنو يكون؟ تكون دي بلونت. دي بلونت. هنا طون أور، إذا تكون طون كور، الجسد ديالك. هنا بلونت هما دوك المغروسات ولا النباتات، هنا الجسد ديالك. هنا دي زانيم و إكس، دي زانيمو ناقصنا أ وناقصنا أو. هنا خيار أونكومبر، إذا كونكومبر خيار. هنا لو أولون، إذا تكون لو مولون بطيخ. هنا لورون، إذا لورونج. هنا ام و جي، إذا مونجي. وهنا لا وار، إذا لا بوار. لا بوار قلنا هي الإجاز. لاحظتو؟ ندوزو دابا جو لي إي جو كومبخون. نشوف شنو مطلوب منا. قالك اونتور لو مو، دور على الكلمة كي كوريسبون أو ديسان، اللي مناسبة لهذا الرسم. شوف في الرسم مزيان. هنا قالك أو بوليي، ماء ملوث. أو بوتابل، الماء الصالح للشرب. أو سوليد، المياه الصلبة. إذا خاطئة ما كاينش شي حاجة سميتها المياه الصلبة. هنا الماء الصالح للشرب، ماء المائدة. هنا أو بوليي هو الماء الملوث. إذا هذا اش كيبان لنا؟ لأن معمل، وكيبان لنا هو واحد القادوس كيرمي الأوساخ ديال المعمل هنايا، وكيقتل الأسماك. هما كيبانو لنا أسماك ميتة هنايا. إذا هذا اللي صحيح، هو اللي مناسب الصورة هو أو بوليي، ماء ملوث. واخ ندوزو الثانية. لي لي فراز، اقرأ الجمل واكتب écrit vrai ou faux، صحيح أو خطأ. هنا الجملة الأولى قالك tu as besoin d'eau pour vivre، أنت تحتاج إلى الماء لكي تعيش. طبعا أحتاج إلى الماء لكي أعيش، إذا vrai. هنا الجملة اللي موراها قالك les animaux peuvent vivre sans eau، الحيوانات تقدر تعيش بلا ماء. لا، خطأ، ما كاينش كائن حي يقدر يعيش بلا الماء، إذا فو. واضح؟ هنا قالك لي بلونت بوف، المغروسات ولا النباتات، بوف يمكن سو ديسيشي، أنها تجف وتموت. صحيح، النباتات تقدر تجف وتموت لما استعملتش الماء، لما تسقاش بالماء. سي فغي. ندوزو للتمرين اللي تحتو، التمرين رقم 3. هنا قالك جو لي ايجيكري، اقرا واكتب. قالك اكري اون فراز، اكتب جمله بوغ ريبوندر، باش تجاوب على السؤال، على كيستيون. بوغ ريبوندر على كيستيون. شنو هو السؤال؟ هو هذا: بوركوا فوتيل بواغ، علاش خاصنا ضروري نشربو اون كونتيتي، كميه سوفيزونت، كافيه، دو، علاش غنشربو كميه كافيه من الماء. جاوب. تقدر تقول سي، تجيني شويه معذبه الكتابه، سي بوغ، c'est pour que باش الجسم ديالنا يخدم مزيان، que le corps نقولو fonctionne bien. ياك؟ هذا جواب. جواب آخر نقدرو نقولو c'est pour ne pas tomber malade، باش ما مرضوش، باش ما نطيحوش مرض. ندوزو نشوفو رابعا. السؤال الرابع شنو مطلوب منا؟ السؤال الرابع يقول قال كومبليت لي فراز، أتمم الجمل، هاد الجملة أ والجملة بي، افيك لي مو، بالكلمات التالية. بويزي هو أنك تغرف ولا تجبد الماء من البئر، بويزي جاية من بوي، بوي هو البئر. سو هو السطل. بوطابل يعني صالح للشرب، يعني ماء المائدة. كيلومتر هما كيلومترات. هنا قالك دون سيغتان ريجيون دافريك، في بعض مناطق إفريقيا، يعني قارة إفريقيا. il faut parcourir، خاصك تضرب مسافات، ولا تقول تجول ولا تقلب، يعني تضرب الطريق. دي كيلومتر، تضرب كيلومترات.
نكتبها صغيرة باش تقدني. كيلومتر بور هادي كيلومتر بور تروفي دو لو. إن الماء اللي كنقلبو عليه هو لو بوتابل. بوتابل الماء ديال المائدة، الماء الصالح للشرب. هنا الجملة الثانية il faut aussi puiser تغرف puiser أو تجبد l'eau du كوا لو الماء ديال تغرف الماء ديالاش دو بوي ديال البئر. منو اصلا اشتقينا هاد الكلمه ديال بويزي تغرف لو دو بوي الماء ديال البئر افيك ان كوا اللي كيكون مع الكورده ان سو. كنا بويزي بوي ودابا ان سو سطل سطل وكورده قنبه باش نجبدو الماء ديال البئر. هذه هي الصفحه 148 كملناها انتهى.